رسميا يا قلب اخوك انا جبت كلان جديد، وانا عايز دلوقتي 60 جدع او 60 واحد محترم يخشوا معايا الكلان. بص يا ابو الصحاب، انا كل ما فيها ان انا عايزك يبقى معاك بطاقه اي دي وتجيلي يا ابو الصحاب. انا مش عايز تاني شروط عن كده. انت عارف ان انا بلعب تحديات والكلام دوت. انا كل فين وفين كده اخش اخد ناس من الكلان، اخش اعمل معاها التحدي. مثلا يعني انا لو معايا تحدي على 20,000 شده ولا الكلام دوت، هاخد اتنين تلاتة معايا وهراضيهم برضو. يعني مش هقول لهم ان انتوا مالكوش حاجة، بس انا عايز، بص عايز ابطال. يعني انا عايز ناس تدمج. كلنا بنموت، محدش بيقول ان احنا ما بنموتش. انا بلعب ب 120 فريم اهو، واللي قدام مني ده يا عالم بيلعب بكام فريم، بس شوف عامل دم ازاي. بس انا قبل اي حاجه عايزك يكون انت كلاعب، يكون انت راجل كده محترم ماشي وبتعرف تلعب. تاني حاجه يا ابو الصحاب، بالله عليك بالله عليك انا بقول لك مش هستخسر فيك حاجه، بس مش عايز الهدف بتاعك ان انت تكون داخل الكلان عشان تكون مثلا عايز مني مقابل. انا قبل اي حاجه كاصحاب بالحب سكواد، يعني بنلعب مع بعضينا. اصل بتبقى شكلها وحش قوي لما يكون واحد بيخش مش عارف ايه، يا فرتك انا عايز كذا. والله العظيم دي بتزعلني. انت كده داخل بتاكد لي ان انت عايز مني مقابل. لو انت جاهز يا قلب اخوك اكتب لي تم في الكومنتات، وهات بدايه الاي دي وتعالى وابعت في الكلان، وانا مستنيك في اللوبي ماشي. ولو ما شفتكش النهارده اكيد هشوفك كمان ساعه بعد ساعتين كده. يعني انا عايز املك كلان على اقرب في وقت ممكن ماشي. يلا يا ابو الصحاب مستنيينكو، ويلا باي سلام.